بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عين العناية كنز الهداية إمام الحضرة أمين المملكة طراز الحلل ناصر الملل سلطان الطريقة برهان الحقيقة زين القيامة شمس الشريعة شفيع الأمم يوم القيامة سراج العالمين. الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين أو أدنى مطلوبه والمقصود موجوده والموجود معبوده والمعبود ربه شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى إمام المتقين أصفى الأصفياء محمد المصطفى قبلة العارفين وكعبة الطائفين سيد المرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين أنيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين مصباح المقربين شمس العارفين قبلة المخلصين سراج السالكين محب الفقراء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين وإمام القبلتين وسيلتنا في الدارين محبوب رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وخدامه وأحبائه وعشيرته وعترته وبارك وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد عين العناية كنز الهداية إمام الحضرة أمين المملكة طراز الحلل ناصر الملل سلطان الطريقة برهان الحقيقة زين القيامة شمس الشريعة شفيع الأمم يوم القيامة سراج العالمين. الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين أو أدنى مطلوبه والمقصود موجوده والموجود معبوده والمعبود ربه شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى إمام المتقين أصفى الأصفياء محمد المصطفى قبلة العارفين وكعبة الطائفين سيد المرسلين وخاتم النبيين
وشفيع المذنبين أنيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين مصباح المقربين شمس العارفين قبلة المخلصين سراج السالكين محب الفقراء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين وإمام القبلتين وسيلتنا في الدارين محبوب رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وخدامه وأحبائه وعشيرته وعترته وبارك وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد عين العناية كنز الهداية إمام الحضرة أمين الأمين المملكة طراز الحلل ناصر الملل سلطان الطريقة برهان الحقيقة زين القيامة شمس الشريعة شفيع الأمم يوم القيامة سراج العالمين الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين أو أدنى مطلوبه والمطلوب والمقصود موجوده والموجود معبوده والمعبود ربه شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى إمام المتقين أصفى الأصفياء محمد المصطفى قبلة العارفين وكعبة الطائفين سيد المرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين أنيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين مصباح المقربين شمس العارفين قبلة المخلصين سراج السالكين محب الفقراء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين وإمام القبلتين وسيلتنا في الدارين محبوب رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وخدامه وأحبائه وعشيرته وعترته وبارك وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد
عين العناية كنز الهداية إمام الحضرة أمين المملكة طراز الحلل ناصر الملل سلطان الطريقة برهان الحقيقة زين القيامة شمس الشريعة شفيع الأمم يوم القيامة سراج العالمين الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين أو أدنى مطلوبه والمطلوب والمقصود موجوده والموجود والمعبود ربه شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى إمام المتقين أصفى الأصفياء محمد المصطفى قبلة العارفين وكعبة الطائفين سيد المرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين أنيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين مصباح المقربين شمس العارفين قبلة المخلصين سراج السالكين محب الفقراء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين وإمام القبلتين وسيلتنا في الدارين محبوب رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وخدامه وأحبائه وعشيرته وعترته وبارك وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد عين العناية كنز الهداية إمام الحضرة أمين المملكة طراز الحلل ناصر الملل سلطان الطريقة برهان الحقيقة زين القيامة شمس الشريعة شفيع الأمم يوم القيامة سراج العالمين الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين أو أدنى مطلوبه والمطلوب والمقصود موجوده والموجود والمعبود ربه شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى إمام المتقين أصفى الأصفياء محمد المصطفى قبلة العارفين وكعبة الطائفين سيد المرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين أنيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين
مصباح المقربين، شمس العارفين، قبلة المخلصين، سراج السالكين، محب الفقراء والمساكين، سيد الثقلين، نبي الحرمين، وإمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، محبوب رب العالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وخدامه وأحبائه وعشيرته وعترته، وبارك وسلم عليه، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، وعلى عباد الله الصالحين، وعلى أهل طاعتك أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين.